و 11، والسير 11. واش هو 11؟ اما خويا هضرتي معايا. واش هو 11؟ هو هذا 11. وعلاش ما هضرتيش المرة الاولى؟ كنتفرج. مركز ليا مع الماتش. وكي جاوك الاطفال؟ كي جاوك الدراري؟ ماتش زوين. ياك الدراري منظمين في ال terrain. العين نلعبوا من مورانا. العين عندك كتفرج ودي سامي. نلعبوا من مورانا ان شاء الله. ان شاء الله. وفي هذه اللحظات كنشاهدوا اللاعب منير. اوه ليتو مش الشور. كتلعب معاهم tournoi. بغيتي خونتي، ها هو سعيد، هو العدلاني، ها هو اللي خاوت الشورت. ها هو كتشاهدوا في هذه الاثناء اللاعب منير كيستعد في مستودع الملابس ديال terrain la jeunesse. خويا سعيد. إهداء. معكم tournoi. راه باقي ال souvenir ديال الشور ديال فيما كنلعب فيه. راه مرزاق فيما هذا. كنلعب فيه كتفكركم. وديما الاحداث. احداث المغربية. واش تحية للمختار وسعيد والعدلاني. كلهم تحية لهم. والعدلاني انا اللي غنبارطاجي هذا الفيديو، ماشي تاعك غنصيفطو لك، ولكن انا غنبارطاجيه. اللاعب منير والله حتى محتفظ بها. اللاعب منير كثر من قلبي. اللاعب منير كيستعد في مستودع الملابس، كيرتدي الملابس ديالو وجيب مع بيكالتو ها هي. المهم اخوان والحكم هو. نطولوش عليكم. غنديروا شي ماتش زوين. مباراة زوينة مع رشيد النايناي. غني على التعريف. ومعك انا. معنا اخونا سمير. الله يحفظك. السعودي، تحية. ممثل النمرة 11. قول لي النمرة 11. اش من النمرة عندك؟ اي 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 سير يلا. المهم باش ما نطولوش عليكم ندخلوا يحفظك. لل terrain ندير لكم فيديوهات يلا باش تفرجوا. تحياتي بالتوفيق. عطونا التعليق ديالكم.